سلام البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ولقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. ان شاء الله غادي نهضر لكم على هذا المنتج اللي اكتشفته مؤخرا، كريم تاع اليدين واعر، فيه ال SPF، كيحمي من اشعه الشمس، فيه زائد 15% ديالو، 13 درهم البنات. سميتو كالوس كما كتشوفوا. كنتمنى البنات تجربوه، كنصحكم به بشده لان كينافس الكريمات من ماركات اخرين بحال نوتروجينا وبحال اوسيرين اللي déjà استعملتهم وبارطاجيتهم معكم، التجربة ديالي بارطاجيتها معكم. ودابا كنصحكم بهذا المنتج الرائع اللي رخيص و la qualité ديالو زوينة من بيم بالحق، حيت كاين بزاف ديال المدن اللي ما كاينش فيهم بيم. المهم دابا راه المنتجات متوفرين partout. ننصحكم البنات بهذا الكريم اللي زوين، فيه واحد سميتو الحماية ضد الشمس. البنات اللي يخافوا من الكحوليه ديال الشمس راه فيه زائد 15% ديال الحماية ديال ال SPF، وما فيش l'alcool وما فيش البارابين، كيغدي وكيصلح وكيرطب اليدين. بالنسبة للبنات اللي عندهم هذوك النميشات في اليدين راه كي hydrater مزيان وكينقي la peau ديال اليدين وكيرطبهم. كنصحكم بهم. وكما كتعرفوا انا اي حاجة، اي produit استعملته وعجبني فكنبارطاجيه معكم، وحتى les produits اللي ما عجبونيش تنبارطاجي معكم باش تستافدوا وما تضيعوش فلوسكم. هذا واعر البنات، qualité ديالو فحال les produits الاخرين. انا كنستعمل نيتروجينا ومرة مرة كناخذ اوسيرين، حيت عرفتوا اوسيرين راه غالي شوية، ولكن هذا ديال بيم، هاد كالوس هذا راه نفس l'effet اللي كيدير البشرة ديال اليدين، فكنصحكم به. خذوه بعينيكم مغمضين وصافي. هادشي اللي كاين البنات. اللي فايت ليها مجرباه تكتب لنا commentaire باش تشجع البنات، بارطاجيو الفيديو باش تعمل فائده، واللي كتشوف la chaîne ديالي اول مرة تابونا وتفعل زر الجرس باش تكبر العائلة ديالنا. وهادشي ما كان. يلا البنات تهلاو فراسكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله. باي باي.